Yes sir. يسلمير. Okay. باريكا. حبيت نحكي على المسيح اللي jamais يمشي قد قد، surtout ديك الفكرة نتاع البنات نزيد نأكد. حبيت نفضح شي ناس في الكار والقهوة، طاسي طاسي سكر حبيت تكون حلوة، تولد هديك الشرح شبعت انا المرارة. شفت جانا يضيع غير بالسكرة بالريكارة، انا يا حد اخويا ربي كتب لي العيشة، واحد كيما انت بالمدنة ما تخلعنيش. حبيت نقول لبنات ما ترشيد ما ترفاكة، اللي تحب تلبس البيزو والله تحب العلاقات. حبيت نمد نصيحة للسن يا بنت الناس، العقلية نتاع وفار هذه الهدى نتاع الخاصة، في الليس نتاع الملف عليها سمعتها تكفر، وانا غير بكلامي نبقى نقطع نبقى نحضر. بالك تشك في كلامي وتقول لو ياسر يقدر، جيب والباس خلي قبري نبدا نحفر. من شفت الطفلة والله حكمني شوكة، problème درجة درجة وحدك فوق تفهمهم دوكا. إلى هذيك الطفلة اللي زاد الفيسبوك بوسك حنابة صبر صح حبوكا، كي نشوف هذاك المقص نقول واش بيه هذه الولاية، يا وعر عليك يا طفلة les photos نتاع العراية. كي تسال تحكيلي وتغني نحب نعيش اللافا، والله خويا خويا تمنيت نكون مكفوفة. عاكب la vitesse خلي نحكي على الحلابة، شفناهم بال grand c'est bon نصهم كل كذابة. واش هذا ال titre من طفلة نعطي العركة، كي تصرح هاد l'occasion الرجلة ماشي هكذا. اختار على الشهيد محمد صلاح العباسة، ماشي الرجلة انو تشرشي تراكي بنت الناس. من اللي عرفت الميسي الطريق نتاعي تبدل، شفت niveau طالع وشفت niveau فشل. Yes sir. Okay. Listen man. Okay. باريكا 2013. Okay.